غالبا ما تكون مياه الشرب مصدرا أساسيا لانتشار الأمراض والأوبئة، وما يزيد من حدة انتشارها ارتفاع درجة الحرارة والعينة من ولاية أدرار. هذه الآبار المتواجدة عبر السكن لا تخضع لتحاليل، وهذه الآبار تسبب مشاكل كبيرة. أنا مرض بالماء وديته السبيطار، والحل الحمد لله لحد الآن راهو في صحة جيدة، ولكن الماء لازم له تعقيم، ولازم له على الأقل دير فيه 2 قطرات جافيل. الكثير من الساكنة يجهلون النتائج الوخيمة التي يسببها الماء الملوث على صحتهم، مثل مرض الكوليرا، مرض التيفويد، الالتهابات القولون الحاد، الإسهالات والالتهابات الكبدية. والوقاية من هذه الأمراض يتمثل في شيئين، خاصة هو التأكد من الماء الشروب ونظافة اليدين. الحالة الوبائية لهذه الأمراض مستقرة على مستوى ولاية أدرار، ولم نسجل أي وباء لهذه الأمراض منذ سنة 1991 حين سجلت الولاية أكثر من 250 حالة كوليرا. ولوضع حد لتلوث المياه الصالحة للشرب تقوم المصالح المعنية بصيانة الآبار والشبكة. عندنا برنامج دوري مسطر يتكفل عندنا مصلحة مخبر، نقوم دوريا بتطهير الخزانات والقضاء على التسربات ومحاربة التوصيلات الغير شرعية. ويبقى اتخاذ التدابير الوقائية ضرورة تجعلنا في منأى عن الإصابة بأمراض وأوبئة قد لا يحمد عقباها.